السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهاردة هنشوف فيه ازاي نفك كاسيت عربية فولكس جيت. الفريم ده راكب كبس، تدخل التريم تولز، الحاجات اللي انت بتقدر تفك بيها التابلو، الطقم البلاستيك ده. اتزنقت وما عندكش تريم تولز ومحتاج تفك لأي سبب من الأسباب، ممكن بكارت ATM أو بحاجة يكون بلاستيك عشان ما تجرحش الفريم. هنا بعد ما فكينا الفريم بانت عندنا هنا المسامير بتاعت الكاسيت بلقمة T20. هتفك المسامير بنفس الطريقة. برضو لو عايز تفك الكلايمت كنترول، الوحدة بتاعة التكييف، هتفك برضو الفريم وبعد كده تفك مسامير الوحدة. كده الكاسيت جاهز ان احنا نسحبه. بسم الله. كده مش فاضل غير ان احنا نفك الفيش اللي ورا، فيشة الانتنة البيضة دي والفيشة التانية بتاعة الكاسيت. فيشة الانتنة بندوس على البنز بتاعها ونزحلقها لورا، الفيشة التانية بندوس على الكليبس من تحت، تدوس عليه تضمه في بعضه، بعد كده تعمل سلايدنج ليها، هتزحلقها على بره. مش هو المكان محشور شوية، ادي بقى بتفتحها تفتحها بعد كده تتزحلق معاك. ادي كده خلاص الكاسيت اتشال. ده المنظر بعد ما فكينا الكاسيت. طبعا يعني بتقفل عكس ما فكينا بالظبط. يا رب يكون الفيديو عجبكم. سلام عليكم.